السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم حتى شي خير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا فيديو جديد ان شاء الله غادي نشارك معكم الباكيت المنزلي. مكونات جد بسيطة، طريقة سهلة. المهم هو انه كيجي رائع رائع رائع. بسم الله على بركة الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. في هذا الإناء أنا نزلت 150 مليلتر ديال الماء، ضفت عليهم ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية وملعقة كبيرة من السكر ناعم حبيبات، خلطتهم وخليتهم يتفاعلوا. في الإناء أولا في قصرية ولا في العجانة كنزل 600 غرام ديال الدقيق الأبيض، ضفت عليهم ملعقة كبيرة من حليب مجفف بودرة اللي كيعتبر كمحسن، وضفت عليهم الخميرة والسكر والماء اللي خليناهم كيتفاعلوا، وحنا كنعجنو وحنا كنضيفوه في الماء، ماء دافئ ديال العجين. كنبدا نعجن ونضيف في الماء حتى تعجن مزيان العجينه وتولي خفيفه. في هذه المرحله كنضيف الملح كنخليوها هي الاخرى، وكنخلي مازال العجانه تعجن واحد لخمسة دقائق حتى كتولي العجينه خفيفه ومطاطيه ومدلوكه مزيان. صافي كنجمع العجينه نجمع ليها الجوانب ديالها وندهنها بالقليل من الزيت النباتية وننزلها في إناء ونغطيها ونخليها تختمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. حطوها في شي مكان دافئ مع دابا الحال بارد. بالنسبة للماء خدات ليا 600 مليلتر. هذه هي العجينة من بعد ما اختمرات وشبعات اختمار. كنحاول نديكازيها ونحطها فوق سطح العمل، استعانة دائما بالماء. أنا استعملت الماء، ننزلها فوق سطح العمل ونشكل منها كويرات من بعد ما نخرجوا منها الهواء بطبيعة الحال، دائما بالاستعانة بالماء. هنا غادي نشكل منها 4 الكويرات. بغيتو ديروا اكثر راه غيجيكم الباكيت صغير، هاي كيبقى لكم الاختيار. بغيتو ديروا الباكيت صغير راه تقسموهم حتى على 6 ولا على 7. بغيتو يجيكم الباكيت يعني الفورمه ديالو بحال هذاك اللي كناخذوا من برا، راكم غديروا 4. صافي دائما كندير يديا في الماء وكنحاول نشكل الكويرات يكونوا متساويين حتى نكمل العجينة كلها. صافي كندوز، هذا هو اللاطه اللي غندير فيها اللاطه ديال الباكيت، نفرش فيها هذاك ورق الطهي باش ما تلصقش ليا العجينه. هنا فوق سطح العمل نزلت الفينو والدقيق الابيض، هو اللي غنبدا نطلق فيه العجينه. العجينة ما نقيسهاش من الوسط ديالها بالدقيق، كنبدا نفزق يديا بالماء وكنبسط فيها كيف ما هو واضح في الفيديو. نبقى يعني نبسط فيها حتى كنحصل على القياس اللي بغينا يجينا غليظ راه نخليو العجينه شويه غليظه، بغيناه يجينا رقيق راه غنرقيوها بزاف. صافي ونجمع العجينه ونسد من هذاك الملتقى فين كيتلاقاو العجينه، نسد مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. ندهن يديا بالماء ونبسط. صافي نحاول نجبدها نعطيها الفورمه اللي بغيت، نجبدها من الجوانب. صافي كنبدا نطوي وكنلصق، ندير بالاصبع ديالي نلصق. صافي ونجمع الجهه التحتانيه، بقى غاديه بنفس الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها. من بعد ما كملتهم هنايا صافي غنبدا ننزل فيهم في الطاوه. الا كان شي دقيق يعني باين الدقيق زايد نحاولوا نحيدوه بشي شيته ولا شي حاجه كيف ما كتشوفوا معايا. صافي ونقادهم مزيان من الجوانب، يعني نعطيهم الفورمه ديال الباكيط. راه العجينه مرخوفه ونقدروا نشكلوها بالطريقه اللي بغينا. صافي كنمشي بحال هكا حتى كنكملهم كاملين وكنغطيهم بشي اناء ونخليهم يختمروا. من بعد ما اختمروا هنايا عندي في هذه القنينه عندي الماء والسكر. درت كاس ديال الماء وضفت عليه ملعقه ديال السكر ورشيت به الباكيط مزيان. وهنايا بالاستعانه بشي غازواغ او لا كوتر كندير هاد الاشرطه، يعني كيبقى داكشي اختياري. بغيتيهم ديروهم متموجين، بغيتي ديروهم عاديين بحال هكا. صافي كندخلهم للفرن اللي كان مسخن على درجة حرارة 100 220 تقريبا حتى طابو خداو لي هاد اللون المقرمل. اللون زوين، جاو مقرملين خفاف. نتمنى ان شاء الله الوصفة تعجبكم وتنال استحسانكم،
وما تبخلوش علينا دائمًا بتعليق زوين ومحفّز للتشجيع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في أمان الله، إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.